السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم فطورنا بفضل رب العالمين. سوينا كباب، سوينا تحلية بسيطة، لقمة القاضي أو الداطلي، العوامات. سوينا أيضا سلطات بسيطة، نعمة وفضل من رب العالمين. ما سويت أنواع هواية، فقط كباب، كباب طاوة، بطريقة بسيطة وحلوة. وهنا سوينا العوامات مالتنا تخبل، شكلها حلو ومقرمشة، وأطيب طبق تحلية برمضان. أول ما نبدي بالتحلية مالتنا نسوي الشيرة مالتنا ونخليها على صفحة اللي حنخليها فوق العوامات، كوبين من الشكر وياها كوب واحد من المي، وتخلين شوية لمندوزي، حبايتين ثلاثة مو هواية. وأيضا إذا ما عندك خليه ليمون، وتخليها 5 دقايق على النار، 5 دقايق فقط. تفور وراها تطفين عليها وتشيليها وتخليها على صفحة، وخلصت الشيرة. نجي على لقمة القاضي مالتنا، كوب ونص من الطحين مع نص كوب من النشا، وتضيفين أيضا ظرف من الخميرة السريعة الفورية، ظرف من الفانيلا، وأيضا حباية ملح، يعني شوية هيج اسمها الملح مو هواية. وتضيفين قلاص من المي الدافي، يفضل طبعا دافي. عندك خاشوقة من الشكر، أيضا خاشوقة متللة من الشكر، وتخلطين المكونات طبعا الجافة، وتضيفين لها قلاص المي الدافي، وتخلطيهن مع بعض إلى أن تحسين القوام مالتها يكون قوام سائل وثخين. تظلين طبعا تكملين عملية الخلط حسب الطحين مالتك، إذا احتاجيتي شوية مي ضيفيه، مو مشكلة. نضيف أيضا خاشوقة من الزيت، ممكن تضيفيها ممكن ما تضيفيها على راحتك، لكن أنا هنا ضفتها، ماكو أي مشكلة. جهزنا العجينة مالتنا وكملناها. تغطيها بهالشكل الصير، تغطيها بنايلون وتخليها إلى أن تختمر ساعة أو ساعتين حسب أنتي شو تباعين عليها شو وقت تصعد. فها هي خلص وراها رأسا تقومين تقلين. إحنا هنا خليناها تقريبا ساعة كاملة. تحطيها، تحبين تغطيها بخاولي أو فشي على راحتك، إذا تحبين تسرعين من عملية الاختمار. هنا نجي نخلي كمية العجين مالتنا بكيس، حتى يسهل علينا عملية تحضير لقمة القاضي. هنا هذا الكيس من هنا نقصه بشكل بسيط، يعني مو قصة كبيرة، حتى تظهر لنا الكرات. حطينا زيت على النار يصير حامي وسط، مو كلش حار، يكون حرارته وسط. ونبدي تبللين ايدك بالزيت، وتبدين تطلعين قطع بهالشكل هذا من الفتحة اللي انت سويتيها بالتشيز، وتنزليها ببطن الزيت. تسوين قطع قطع، تحبين كبيرة الحجم تحبين صغيرة الحجم على ذوقك، لكن أنا هنا الفتحة سويتها صغيرة بالتشيز حتى تكون القطع حلوة ناعمة، مو كلش كبيرة، لأن هي أصلا هسه حتنفش ويصير حجمها حلو. فأنت بعد الحجم على ذوقك، تخليها على النار وتظلين تقلبين بها بهالشكل هذا إلى أن تاخذ لون الحمار الحلو اللي أنت يعجبك. بهالشكل هذا التقليب، ها هي صارت حلوة وحمرة بهالشكل هذا. تحبين بعد تصير أكثر جوزي على راحتك. احنا هنا اكتفينا بهاي الكمية. أول ما تطلعيها رأسا الشيرة مالتك الجاهزة الباردة تضيفيها على العوامات اللي عندنا بهالشكل هذا. رأسا تخليها، لازم تكون الشيرة باردة لأن انت حضرتيها مسبقا. وخلصت العوامات مالتنا، تكملين الكمية كلها. شوفي المنظر، شوفي الجمال، وإن شاء الله ألف عافية عليكم. تحبين تضيفي لها دارسين، أيضا مسحوقة من الدارسين ويا العوامات كلش طيب. احنا هنا نجي على أكلتنا الرئيسية اللي هي كباب طاوة. كمية من اللحم ايش قد انت عندك ضيفي. حطينا لها كمية من البصل وثوم وطماطة أيضا ثرمناها، وأيضا كمية من المعدنوس. هاي مكونات. عندنا شوية فلفل أسود، شوية ملح، شوية بهارات مال كباب طاوة إذا عندك. والمكون اللي ضفته هنا هو الخميرة، خمرة جافة ظرف كامل تضيفيها، وتعجنيها بمي دافي حتى الخميرة تصعد. تضيفين أيضا كمية من الطحين حسب أنت ذوقك، حسب إيش قد ما تريدين، تحبين هواية تحبين شوية. وتعجنيها زين، وراها تغطيها وتعوفيها لمدة ساعة أو أكثر حتى تختبر وتصعد العجينة. عجينة الكباب همينة تصعد. فغطيناها بهالشكل ونخليها على صفحة. نسوي سلطاتنا البسيطة. سوينا سلطة اعتيادية فقط، طماطة وخيار للي يحبون. وأيضا سوينا السلطة هنا للي حطينا بها جزر، خلينا أيضا طرشي
خلينا لبلبي أو حمص مسلوق. هنا خلينا كمية من النعناع، تضيفين زيت الزيتون وتضيفين ملح، كاتشب أيضا تضيفين. تصير السلطة كلش طيبة. دبس الرمان أيضا إذا موجود عندك، أخلي شوية مو هواية، فتصير هاي السلطة أيضا مختلفة وكلش طيبة، تغيير عن الشيء الروتيني والعادي. هاي سوينا نوعين من السلطة. سوي أيضا حنسوي لبن ويا ثوم، ونخلي بيه نعناع، ونخلي بيه راشي، وعلى الوجه خلينا هنا حمص. إذا عندك باذنجان مقلها مخلي، أنا كان خلصان عندي، ممكن تخلين شرايح من الفلفل، أحمر أخضر على راحتك. وأيضا تقلين هذا الخبز الصاج، تقطعيه إلى قطع وتقليها على النار حتى تضيفيها داير مداير مالتنا اللبن ويا الثوم، يكون طعمه طيب ومنظره كلش حلو. فهنا أنا كانت حارة، انتظريها أنا قليته فيبرد وتضيفيه داير مدايرة. هنا أنا ورا ساعة نجي على الكباب مالتنا، تقليه طبعا بدهن حار. تحطين كمية الكباب مالتك، حتلاحظين ورا شوية إنه الكباب حيبدي ينفش. ليش؟ لأن انتي حاطت له كمية الخميرة. حقيقة من ينفش الكباب يصير منظره كلش حلو، وتصير الكباباية شلون نقول يعني مفشفشة حلوة وطيبة ومقرمشة. فجربوها هاي الطريقة كلش حلوة. يعني الكبابة تحطيها خفيفة، بس ورا شوية تشوفيها مو بالدهن الغزير نفشت رأسا صعدت. فهاي طريقة حلوة. أيضا اللي عندها كمية قليلة من الكباب ممكن تستخدم الخميرة، هاي حارة هنا وقعت، فتزيد لك الكمية، والكباباية همينة تكون حلوة وتكون مقرمشة من تحطي لها كيس خبرة، لكن لازم تبقيها حتى تختمر وتصعد، حتى الخمرة مالتنا تشتغل. فتكملين هنا باقي كمية الكباب اللي عندك. هيا شوفي شلون نافشة وحلوة، مع العلم أنا خليتها خفيفة جدا. كملنا كمية الكباب، وها هي ألف الحمد لله والشكر، شوية شوربة وشوية سلطات، نعمة وفضل من رب العالمين. وهذا إفطارنا لهذا اليوم. ألف عافية علينا وألف عافية عليكم، وإن شاء الله صيام مقبول يا ربي، وإن شاء الله أجر وثواب. أشكر متابعتكم، شكرا جزيلا.